مرحبا اصدقاء، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم مقطع جديد، كيف تنزيل ماينكرافت وكيف هذا تركيب skin على الماينكرافت. شوف اول تعليق، هواي من المتابعين قاعد يقولون كيف اسم اللعبة، كيف انزل ماينكرافت، كيف يجي. هواي من المتابعين قاعد يقولوا لي بذاك الفيديو، ثاني فيديو. هسه لازم نروح واليوم بهذا المقطع كيف تنزيل ماينكرافت على الجوال بكل بساطة. وندخل هنا ونكتب ماينكرافت، ماينكرافت، هاي هنا ماينكرافت. تنزل تلقى هاي اللعبة. شوف هاي هنا، هي هاي مالت لعبة رائعة. شوف هاي اللعبة كلش حلوة ونقدر ندخل من خلالها انا وياكم شباب. ولازم بال description راح اخلي لكم الرابط الدخول انا وياكم شباب. يريد يلعب نعم. طب تشغيل، من ندخل تشغيل راح هسه كيف نركب سكنات على الماينكرافت. دخلنا هسه على الماينكرافت شباب، وخلينا like واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، لان ما بقينا شي وندخل الى المليون، وصلنا 1000 باذن الله، وشكرا لكم. تدخل على هذا الخيار، هذا الخيار راح اسوي لك، تدخل هنا. من دخلت هنا راح تنتظر هذا المكان يكمل، هذا الخط يكمل. هذا من يكمل يلا احنا نقدر نطب شباب. هسه هذا skin شباب مثل تشوفون. ندخل على مال الملابس شباب، هاي راح اسوي لكم هنا شباب. تعالوا ندخل على هاي مال الملابس شباب. بندخل غلط غلط، هاي مال الملابس راح خليت وياه نقط عليه، هذا المكان ندخل عليه شباب. ملابس شباب، من دخلنا راح يعطينا هواي سكنات. هذا انا ال skin دايموندي، واكو skin هذا، واكو skin شغلات شباب كثيرة. واذا خلصت، لا لا، اذا قلت هاي شوي سكنات قليلة، ماستر كرافت شوي سكنات قليلة، تنتظرون وتدوسون على كلمة three، three زائد شباب، راح ينقل لكم المكان هنا بس للشخصيات الحلوة شباب. بس هذه راح نطب هنا. ها شوف طبيت هاي سكنات، شوفوا هذا skin، هذا سكنات شباب. اول شي لازم تدخل 7 على كلمة تدوسون بلكي يطلع لكم هذا السكنات الحلوة مال الانسان شباب. بس انا عجبتني، ما عجبني ها شباب. هنطب اكفوا شباب، انتظروا. اريد منكم تشاهدون هذا الفيديو حد النهاية، والما يشاهده راح يخسر عليه هذا شباب، الشرح شباب. هسه هذن الفيديوهات شباب، وهنا تدخل على 4 زائد شباب. من تدخل على 4 زائد هذا تنتظروا 5 دقايق راح ينقل لكم لهذا المكان. هسه احنا لازم نطلع من هذا هنا شوية شوية. ايه شباب، هسه لازم احنا ننزل، وهذا هي على صورة القناة، انا مخلي هذا ال skin شباب على صورة القناة. هذا لازم هسه بعد شو نسوي؟ تنزل عن قريب شباب راح اسوي هذا ال skin شباب. هذا السكنات الثانية. هسه خلينا ندخل من جديد. كل ما تريد تغير تدوس على مال الملابس شباب. هذا skin انا المشتري شباب، هذا شفتوا شباب اكو سكنات راح تصير، هذا skin المشتري، بس انا ما اريد اغير، راح ابقى على هذا skin طول حياتي شباب. بس اريد اشوفكم السكنات. هاي skin مال الهاكر، اكو بيهم skin ال hackers شباب. هذا اني مال بنات شباب. لهنا وصل خلاص الشرح، ولهنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، وننتقل لكم مقطع جديد ومع السلامة شباب. مثل ما قاعد تشوفون قدامنا، شوفوا هذا skin شباب، شباب راح اشتري شباب بعد، دائما هذا ال skin راح اسويه على القناة شباب. يلا خل شباب نقلونا من ذاك ال skin هذا الزبالة، راح هذا ال skin شباب. هسه طب على الماينكرافت واجربه شباب. bye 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 bye.